السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كتشوفوا هنا عندنا طليعة ديال الدروج اللي كتطلعنا من l'ascenseur للطابق الخامس. عندنا هنا جوج les appartements وهنا جوج اللي المساحة ديالهم تتراوح ما بين 88، 89، 94 متر. شوفوا هاد l'appartement اللي يعني في اطار اللمسات الاخيره، عندها شي بعض الاصلاحات. ندخلوا هنا كنلقاو الصالون، هادي فيها 88 المتر، هو الصالون يعني راه في اللمسات الاخيرة ديالها تتفينا. كاين عندنا هنا هذا ال chambre الاول، هادي فيها deux chambres، هادي عندها اطلالة على الشارع. هادي l'avantage اللي فيها الشمس عندها كتشرق بهذا الاتجاه وكتغرب في هذا الاتجاه، يعني الشمس في الصباح والعشيه. كاين هذا البيت الثاني، هذا بيت ما شاء الله كبير. كاين هذا البلاكار فيه، هذا عاوتاني كذلك البالكون ديالو اللي كيخرجنا للطراسه. الطراسه ما شاء الله كذلك كبيرة كما كتشوفوا، عندها جوج الواجهات وكتطلع على الشارع الرئيسي. هنا كتطلع داخل ال résidence على الشارع، ومن هنا على الشارع اتجاه la gare TGV تيبان. المهم نكملوا الفيديو ديالنا. هذا ال chambre الثاني اللي دخلنا منه، كنفوتو في هذا الاتجاه تلقاو كذلك la cuisine ما شاء الله كبيرة، حتى هي في اللمسات الاخيرة. هذا هو اللي كاين. الكوزينة عندها l'accès يعني كتخرج من la terrasse. هذا الحمام، الحمام حتى هو كبير، يعني l'appartement مقاتلاش بزاف نتمنى. هذا عنده الحمام، عنده الاطلاله مع الشارع من هذا الاتجاه. هذا l'appartement هذه فيها 88 المتر، الثمن 7800 درهم المتر. اللي بغى مرحبا. المهم يلقى الرقم ديالنا تحت التعليق ان شاء الله.